السلام عليكم، كي دايرين؟ اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى يا ربي تكونوا في احسن الاحوال وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. كنعتذر البنات على الغيبة ديالي الطويلة، لان كما كتعرفوا كنوجد العبايات فعطيتهم كامل الوقت ديالي، وكذلك كنت كنقلب على شي بنت هكا اللي غدير معايا shooting، كتلبس ليا العبايات ونصورها انا بطريقة زعما الطريقة اللي توضح لكم العباية والخدمة ديالها والتفاصيل. كنت دايرة صراحة مع جوج ديال البنات ولكن ما كتبش، معليش هذا ما غاديش يحبطني. وان شاء الله غنحاول نلبسهم لكم انا في انتظار انني نلقى شي وحيده هكا اللي تبقى تلبسهم ليا. وبهذه المناسبة انا كنتواجد في مدينة القنيطره، الا كانت شي وحده بغات تلبس ليا العبايات يعني دير معايا shooting مرحبا بها، تواصل معايا في الانستغرام ديالي، غادي نخليه لكم في اول commentaire ان شاء الله، في اول تعليق غادي ندير ليه épinglé، وديك الساعة تواصل معايا ان شاء الله. في القريب اللي غادي نحط الرقم ديالي اللي فاش غادي نبغي نحط العبايات للبيع. بالمناسبة هذه عباية كذا خيطتها للبيع، بغيت نلبسها لكم اليوم باش تشوفوها. شي حاجة غزاله البنات، qualité غزاله، احسن ما يكون في الثوب ديال الكريب. شفتوا كي داير؟ راه الثوب كحل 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 البنات، بالشال ديالها، شي حاجة متقونه. شوفوا البنات كيفاش درت ليها هاد العقيدات، بانت بحال شي veste، بانت moderne، يعني تقدري تخرجي بها، تحضري بها، يعني استاذه تلبسها هكا تقري بها، يعني كتبان classe البنات، فهمتوا؟ ان شاء الله جايبه لكم شكيلات الوان مختلفة من التصميم ديالي. بطبيعة الحال كنتفرج هكا في اللبسات ديال الخليجيين الاماراتيين، كنت inspirée، كناخذ منهم، وانا في الاخير كنخرج واحد الموديل اللي ديالي انا. شفتوا البنات كي دايرة؟ عرفتوا هاد العباية حمقاتني حمقاتني بصراحة، غزاله بزاف. شوفوا كي جات، واحد التصميم غزال بزاف. درت لها هاد les boutons هكا في الذهبي، شفتوا كي دايرين؟ هادو راه ديال تركيا البنات، qualité مزيانه. اي حاجة كنمشي كنقلب عليها qualité مزيانه كانني غنلبسها انا البنات. والزويف حتى هو كما كتشوفوا qualité ديالو مزيانه، هذا راه موسلين مزيانه البنات. وهادشي اللي كاين اليوم، ما جيتش نهضر لكم على العبايات، طولت عليكم سمحوا لي. بغيت نشارك معكم واحد المشتريات هكا اللي غادي نجدد بهم الديكور ديال الدار ديالي، وبغيت نشارك معكم بعض الاسرار كيفاش توفروا عليكم. وكنشجعكم البنات، يعني اي وحده ما معلماش الخياطة كننصحها تعلم الخياطة والاعمال اليدويه. عرفتوا البنات كينفعوا بزاف بزاف. اول حاجة كترتاحي نفسانيا، يعني ملي كديري واحد الحاجة. بالنسبة لي انا ما كنبغيش نكون مستهلكه فقط، لا بالعكس كنبغي نكون منتجه، وكنبغي هكا داري ندير فيها واحد اللمسة خاصة ديالي، نكون انا اللي مصايباها. كنبغي ندير واحد style اللي يكون شوية مختلف، واخا راه الصراحة هادشي دابا راه موجود في اي دار وهادشي اللي خارج دابا في الفراش حاليا، ولكن انا كنبغي نديرو بطريقتي انا، باللمسه ديالي انا. ان شاء الله تعالى غادي نشارك معكم بزاف ديال الافكار. المهم دوز دابا المشتريات ان شاء الله، و les vidéos الجايين غادي نشارك معكم بزاف ديال الاسرار. اول حاجة غادي نشاركها معكم هما هاد، خديت البنات des canapés، انا نوريهم لكم. هادو راه des canapés خديتهم في ال gris foncé، شفتوهم البنات؟ خديت هكا des canapés وال éponge ديالهم كان خايب بزاف، ما عجبنيش، كان فيه داك الرسول هابطين وما عجبونيش. فخديت هاد ال éponge اللي عندي انا، راه ديال ريشبوند ميغا، شي حاجة غزاله البنات. خديتها دابا عامين باقي عندي كانني يلاه شريته البارح. البنات اللي كانوا مشتركين قبل في القناة راه يرجعوا، راه عارفين انا اللي يعني انا اللي صايبت هاد السديدرات ديالي ولصقت لهم l'ABS. بالنسبة للبنات اللي اول مرة كيشوفوا القناة ديالي، مرحبا بهم ويتابوناو عندي ما ينساوش، لان بزاف ديال الحوايج غادي نوريهم لكم البنات. كنعتذر انا راه ماشي لخاطري زعما ما كنحطش لكم هادشي، راه كيطلب واحد المجهود يعني باش تصنعي واحد الحاجة وباش تصايبيها راه كيطلب واحد المجهود الصراحه. والحمد لله وشكر لله، ان شاء الله غادي نحاول نشارك معكم داكشي اللي كنعرف. اختكم راه دماغ في هادشي، يعني عندي بزاف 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 ديال المعلومات فيما يخص الديكور. غادي نوريكم دابا بعض الحيل هكا باش نقتصد. اول حاجة كما قلت لكم حاولوا تعلموا الخياطة لانها كتنفعكم. رصاص مع على ولدي، ها نتوما شوفوا البنات، خديت هاد التويب هذا غزال غزال غزال، هاد اللون هذا خضر ملكي حمقني بزاف بزاف. هو دابا حاليا خارج la tendance، راه ما بايناش البنات التصوير لان كما قلت لكم الدار عندي فيها الاضاءة تقريبا راه منعدمة، خصوصا مع هاد الشتي وهذه اللهم لك الحمد، ناقصه شوية. خديت هاد اللوين هذا في الخضر، شوفوا فن البنات لقيتو سبحان الله هاد العام هذا هو داير ضجه، هاد اللون هذا هو ال rouge brique. وانا غير كان عاجبني، يعني ماشي تبعت الموجه نهائيا، انا ما تعجبنيش نتبع الموجه. بغيت ندير هنا des petits coussins اللي فيهم 56 على 56. بالنسبة les petits coussins صراحة كيكون فيهم غير 45 على 45. انا بغيت نديرهم كبار شوية هكا باش يجيو فخمين على les canapés. ان شاء الله غادي نشاركهم معكم. خديت هذا اللوين هذا، خديت منه 2 مترو، غادي يدير لي 4 كبار. وخديت هذا اللوين هذا، شفتوه فن، حمقني حتى هو. هاد l'anti-tache هو اخر ما خارج في l'anti-tache، اخر حاجة خارجه في هذا الشكل هذا. خديتها كذلك في ال gris مغلوق وفيها هاد الذهبي هذا، شفتوا كيفاش. يعني هاد الجوج لوينات هما اللي غادي ندخل على les canapés. ان شاء الله غادي تشوفوا هذا المزيج هذا ديال هاد الالوان كيفاش غادي يطلع، وغادي نشارك معكم ان شاء الله الخياطة وكل شيء باذن الله والعماره وكل شيء. وخديت هنايا، شوفوا البنات، غير بالصدفة سبحان الله، هذوك les canapés اللي خديت نفس الثوب اللي كنت خادمه به انا ال séjour ديالو. بالنسبة للبنات اللي اول مرة كيشوفوا القناة ديالي، انا السدادر ديالي اللي كانوا في الذهبي حيدتهم كاملين لان الخشب ديالهم خرج ليا qualité خايبة بزاف، يعني تحولت من دار لدار، تهرسوا ليا، خفاف اصلا كانوا، ماشي شي qualité نهائيا، خايبين بزاف بزاف. وصافي اضطرينا انا نبدلهم. غادي نشارك معكم الخشب اللي خديت، شي حاجة غزاله بزاف. وهادشي اللي كاين، يعني غنستغل هاد الطليمطات هادو اللي كانوا عندي، غنعاود نخيطهم لهاد السدادر هادو. وكذلك غندخل ان شاء الله هاد اللون هذا للصالون ديالي. بالنسبة للصالون ديالي فيه ال beige taupe كامل، في ال beige taupe. رجعوا للقناة وان شاء الله غادي نشاركوا معكم في الفيديو القادمين. ما تنساوش تابوناو عندي اللي كيهم هذا الموضوع هذا. بالنسبة للبنات اللي ان شاء الله باغيين، يعني كيعجبوهم العبايات، كذلك تابوناو عندي. شي حاجة غزاله البنات، شي حاجة عندي اللي ما غاديش تلقاوها في السوق نهائيا، كونوا اكيدين ما غتلقاوهاش في السوق، خصوصا هذا ال style هذا. شوفوا كيفاش جا هكا classe، شي حاجة غزاله. ممكن حتى كما قلت لكم استاذه تلبسها في l'école، حضور، المهم شي حاجة بحال هكا. البنات ما تديوش عليا، ما تديوش على اختكم، راه شحال هذه ما صورتش، وكذلك الاضاءة رديئة في الدار. وهادشي اللي كاين، قلت لكم غادي ندخل هادو راه des cales dos هادو مسطرين، شفتوهم. هادو هما les petits coussins، هادو قياس 45 على 45، حتى هما غندير هاد اللوين هذا في الصالون. شفتوهم كيفاش مخيطين هكا بالمجدول في الجناب، شي حاجة غزاله. كنخيط كلشي بوحدي في الدار البنات، الحمد لله والشكر لله. كتعجبني اي حاجة كنبغي نخدمها في الدار، يعني انا كنفضل انني نخيطها في الدار، لان كنقول مثلا الثمن ديال الخياطة ديال هادو راه زايد في الثمن، خصوصا بهذا المجدول هذا راه زايد في الثمن. العمارة كذلك زايدة في الثمن. انا كنعمر براسي، كندير كلشي بوحدي. شوفوا العمارة راها بالطونجه البنات، شوفوا كي دايره. درت هذا الغلاف هذا الكحل، شي حاجة غزال اللي ما غاديش تموت نهائيا. شفتوا هاد اللونين هذا. المهم ان شاء الله في القريب غادي نشارك معكم الشكل النهائي ديال الصالون. غادي نخيط واحد البيكيطه، غنخيط معكم كلشي en détail، غنحاول نصور معكم ان شاء الله. وخديت هاد les pompons هادو، شفتوهم كيعطيو منظر غزال فن للصالون. شفتوا هانتوما البنات. دابا هاد الثوب هذا داير 35 30 درهم، داير 35 درهم بالضبط هنايا في الخبازات في القنيطره. شوفوا مترو غيخرج ليا تقريبا 3 حتى ل4 ديال les petits coussins البنات. شوفوا شحال انا غادي نربح، 35 درهم غيخرجوا ليا تقريبا 4 ديال les petits coussins. وشوفوا هادو خديتهم ب 25 درهم المتر. دابا هذا فيه تقريبا 60 سنتيم في الطول. والى مشيتو سولتو les cales dos البنات بهذه الطريقة هذه تقريبا كيتخيطوا حتى ل 70 درهم، فهمتوا البنات؟ كيتخيطوا 70 درهم الوحده. يعني شوفوا انا شحال موفر عليا. داكشي علاش كنشجعكم البنات تعلموا الخياطه، تعلموا الاعمال اليدويه، يعني الوحدة هكا تتحرك، تكون شوية منتجه ماشي غير مستهلكه. ما كيعجبنيش انا نمشي عند الخياط ونعطيه الفلوس ويدير هو كلشي، لا، علاش انا غادي؟ اللهم انا منها كنتحرك، منها كنوفر عليا باش هذاك المبلغ كندير به حوايج اخرى، حوايج اخرى. ان شاء الله غادي نشارك معكم كذلك واحد الحيلة فنه البنات. هادو شوفوا شحال غزالين هادو البنات، شحال هادي وانا باغا نشريهم. هادو دابا بال pot ديالهم كيدايرين البنات 200 درهم، تخيلوا معايا 200 درهم. مشيت انا عنده قلت ليه حيدها ليا، ما تعطيني لاس ما تعطي، عطيها ليا زعما بلا pot، بلا سطيل ديالها، وتحيد ليا حتى واحد البلاصة هنايا كتقل هادي. وخديت انا هادو، تخيلوا البنات، 70 درهم، 70 درهم. شوفوا شحال ناقصه عليا انا، تيديروا 200 درهم بال pot، وشوفوا ال pot خديته ب 25 درهم. شوفوا انا شحال رابحه. ان شاء الله غادي ندير لهم القبص لتحت هكا، وغادي ندير لهم هكا شي حجيرات ان شاء الله. ما غاديش نعمرو كامل بالقبصه البنات، لا، غندير فيه الفرشي، وفوق من داك الفرشي غادي ندير القبص، يعني هكا باش يشد ليا هذه ال fleur. ما تديوش عليا، راه حاطه هاد الميكات ديال المشتريات البارح، انا غنشاركهم معكم. وغيجي هكا vase غزال بزاف ان شاء الله. غادي نزيد واحد الوحيدة اخرى. شوفوا تقريبا راه ربحت نص البنات ديال المبلغ. شوفوا احسن ما ناخذها واجده، نقلبت عليها بزاف هنايا في قنيطره حتى مشيت ليورسن ياك عاد لقيتها. شفتوا هذه مهمه، هذه كنستعملها هنايا الساق ديال هادو ديال les canapés. شفتوهم كي دايرين، لان déjà انا عندي رجيلات ديال 8 سنتيم، فاضطريت انني ناخذ ضروري ديال 8 سنتيم. شوفوا خديت هادو، هانتوما خديت جوج حتى نشوف ان شاء الله شي pot اللي يكون زوين بغيت ناخذو في ال gris مغلوق اولا الكحل اللي عندي، لان خديت واحد الطبيله في الكحل ديال الزاج. غادي نشارك معكم ان شاء الله الصباغه ديالها، لان الوسط الزجاج وفي الجناب الخشب غادي نعاودها كاملة بالصباغه باش تولي زوينه. درت ال vernis للصدر كامل، درت 3 couches، عرفتوا ولا البنات كيشعلوا كيبريو. وهادشي اللي كاين البنات. كذلك خديت هادو، هاد الشكل هذا غادي نديرو في les petits coussins ديال الصالون بطبيعة الحال، غنديرهم هكا في الجناب. غادي نشارك معكم ان شاء الله الشكل النهائي في القريب، راني خدامه عليه. انا غير غنسالي معكم دابا، غادي نوض نفصل هاد les petits coussins هادو ونكمل هادو في الخياطه. هذا هاد la pièce هذا البنات، la pièce المزيان راه تيدير 120 درهم، ما غتلقاوش بقل نهائيا. la pièce المزيان، هذاك la pièce ديال 70 درهم راه qualité عيانه خايبه. خذوا، حنا كنا في الاول خدينا، لان خدينا السدادر حسبوا لينا الثمن ناقص بحال تقريبا ثمن الجمله. اما بالنسبة للوحدة انا عاد خديتها دابا la marque ريشبوند، كاينه في ولاد وجيه، محل معروف ديال ريشبوند، انا خديت من عندهم. فخديتو البنات ب 120 درهم. وخديت ال rose اللي غادي حتى هو ديال 2 سنتيم، حتى هذا ديال 2 سنتيم، غادي نلصقو فوق هادو. déjà انا راه ملصقه هنايا في التحت وغنزيد نلصق الفوق. يعني هذه البنات شوفوا غزاله حمقاتني، خديتها بهذا اللون هذا لانني كما قلت لكم دخلت الخضر في الصالون ديالي. شفتوا خديت هذا اللون هذا، لقيت هاد البوفه، لقيت غير وحيده، فكومونديت ليها وحده اخرى ان شاء الله. من هنا قالت لي من هنا 10 ايام ولا من هنا راس الشهر ان شاء الله غادي تكون واجده. الجيلات ديالهم غادي ندير لهم ال vernis هكا باش l'humidité اولا الماء اولا اي حاجة ما يتقاسوش. انا بطبيعة الحال ملي غادي نكون كنسيق ولا نكب الماء فراه غادي نهزهم فوق، يعني فوق les canapés. قرينا اننا نجيو هنايا، سكننا دار صغيرة بزاف، اللهم لك الحمد، ماشي مشكل، ما عنديش اشكال انا نهائيا. انا كنوجد وكنقاد، ما تيهمنيش. انا قبل كنت كان ما بغيتش نصور معكم، كنقول لا الدار صغيرة حشمت الى اخره. لا، حيدت هذه الفكرة هذه من راسي. اللي عجبتو مرحبا به، اللي ما عجبتوش ماشي اشكال. انا غادي نشارك معكم هذاك الشيء اللي كنعرف بطيب، يعني من قلبي ان شاء الله تعالى. وبغيتكم حتى نتوما تعلموا هاد الاعمال اليدوية وكيفاش تقتصدوا وكيفاش من الاحسن يعني تعلموا الخياطة باش نتوما تصنعوا. وان شاء الله هاد البوفه هذه بالضبط على ما تجي الثانية ان شاء الله، النهار اللي نبغي ندير لوين اخر للصالون، يعني نبدل ليه غير petits coussins، كيتبدل المنظر راكم عارفين. غادي نشارك معكم هذا الشيء رصا اسماعيل. غادي نبدل هذه بلا ما تقاس نهائيا، غنبدل ليها اللون ديالها بلا ما تقاس نهائيا. غادي نشارك معكم كل شيء ان شاء الله نهار، يعني ملي غادي نوصل للتبدال راه غادي نشارك معكم هذا الشيء كافكار، يعني كنعطيكم افكار بحال هكا باش نتوما الا عندكم هكا بوفات تستافدوا منهم، يعني بزاف ديال المرات، يعني تبدلوا ليهم اللون كيف ما بغيتو. ها نتوما البنات شوفوا هادو هما les canapés اللي خديت، شفتوا اللون ديالهم، شفتوه، هادو هما les petits coussins اللي دخلت. وهنايا هذا هو اللوين، شوفوا راه جاني البنات، شفتوه تقريبا راه غير ما باينش مزيان، شفتوه راه كيشبه لي. ما ديوش على هاد الضريبات هادو البنات، غير مع التحوال تقاس ليا داكشي، غادي نشوف كيفاش ندير ليه. البنات هادو هما الطليمطات ديالي، شفتوا كيفاش دايرين، مدخله ثلاثة ديال التويبات مختلفين، ها هما شفتوا مدخله. هذا هو الثوب ديال الطليمطه ديالي. بالنسبة للبنات اللي اول مرة غيشوفوا القناة ديالي، راني خادمه معكم هاد المخدات هادو بالمجدول هكا كبار، ودايره لكم العمارة ديالهم البنات. شوفوا العمارة كيفاش دايره، باقي لحد الان راه شي عام دابا تقريبا باش عمرتها، شفتوا كي بقات فنه بزاف. رجعوا للقناه شوفوا كيفاش تعمروا هكا الطريقة ديال العمارة ديال المخاد، مع عمارة دائمة ما كتبدلش. وهادو الخوامي عاد هادو غير ديال التحت، غادي ان شاء الله تعالى نهار كتاب غادي نشري هكا سميتو ديرش عليا خويميات. وهادشي اللي كاين. هادو هما الستادره البنات اللي كنت خدمت معكم. هاد l'éponge هذا راه خدمته معكم، كيفاش l'éponge 33، كيفاش لصقت عليه l'APS، كيفاش خدمتو كلشي. ان شاء الله غتلقاو التفاصيل ديالو على القناه. هادو هما الخشب اللي عاد خديت. شوفوا راه عرفتي البنات، حمقني حمقني حمقني، qualité ثقال، عرفتو ثقال البنات، ما تقدروش تحركوهم من بلاصتهم، فنين كيحمقوا، فيهم واحد النقيشه هكا، اللون ديالهم راه مغلوق اصلا، ما بقاش la tendance الذهبي، صافي حيدت انا شهوتي من الذهبي، صافي ما بقاش عاجبني اسماعيل. وهذه هي الطبيله ديال الزاج، شفتوا راه فيها هكا الضريبات مقشره، غادي نحكها ان شاء الله بكاغيط الحرش كاملة وغادي نصبغها مزيان وعاد نفيرنيها حتى هي البنات. عرفتوا راه ماشي غير ثقيله، عرفتوا راه ما يمكنش، راه بزاف ثقيلة بزاف. وخديت هاد الخنشه هادي، شفتوها ديال دولي دول بولي دول بولي دول دولي دول، شو زوينة البنات، هذه qualité مزيانه، خديتها كذلك من داك الحانوت ديال ريشبوند. الا بغيتو نشاركو معكم راه هو اللي كناخذ من عنده كلشي. هادشي هذا ديال l'APS، ديال العمارة ديال l'éponge، هادو راه les fibres، هادو غزالين البنات، كيما كيموتوش، هاد العمارة هادي ما كتموتش. وهادشي اللي كاين، وكذلك دايرين فيهم يمكن ضد الحساسيه. voilà ها هي، شفتوها، يحافظ على شكله الاولي، يعني كيبقى كما هو، مضاد للحساسيه، الياف les fibres، مظهر منتفخ، يعني كيعطي واحد. هادو بغيت نديرهم les petits coussins، لان les petits coussins ما بغيتهمش يكونوا قاصحين بزاف ديال les canapés. شفتوا، المهم هاد الماركة زوينه. وهادشي اللي كاين. كما هادو خديتهم ب 60 درهم البنات ديال 2 سنتيم، هادو غنديرهم المخده، مخدات مازال غنزيد مخدات هكا كبار بحال هادو بغيت نزيدهم. وهادشي. وهنايا البنات غادي نكونوا وصلنا صافي النهاية ديال la vidéo. كنتمنى المشتريات تكون عجباتكم ويكون الفيديو خفيف ظريف على قلوبكم. تسناو ان شاء الله تعالى بزاف الحوايج غادي نشاركهم معكم. وهادشي اللي كاين، مع السلامه.